هحكي لكم قصة طريفة كنا بناخدها درس في المرحلة الابتدائية. تعليم زمان على فكرة غير تعليم دلوقتي. تعليم زمان كان جدا جدا مفيد رغم التكنولوجيا الحديثة اللي موجودة في الوقت اللي احنا عايشين فيه. لكن زمان كان في حب المدرس ان هو يدي المادة بتاعته بكل اخلاص. كان في درس في سنة تالتة ابتدائي اسمه الاتحاد قوة. كان بيجيب لك عصاية واحدة ويكسرها قدامك، يقول لك شوف العصاية اتكسرت بسهولة ازاي. اما لما جاب اكتر من عصاية وحاول ان هو يكسرها، العصاية ما اتكسرتش، لقى في صعوبة في انك انت تكسرها. فعشان كده قال لك الاتحاد قوة. وفعلا الاتحاد قوة، وده اللي احنا هنركز عليه في الفيديو بتاعنا النهاردة، خصوصا بعد سماع فيديو الأخ حمادة وموضوع ان هو مد ايده للخير لكل الناس اللي كانوا في خصام معاه. يلا بينا نشوف هنقول ايه في الفيديو، واتمنى انك انت يكون تعليقك مناسب لمحتوى الفيديو وما تجيبليش احداث من ورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبائي وأصدقائي في قناتي قناة أبو أشرين. أعتذر منكم في البداية عن عدم نزول فيديوهات في الفترة اللي فاتت، وممكن تكون الأحداث متأخرة، ولكن الواحد بيحب يعلق على أهم الأحداث اللي بيشوفها أو اللي اليوتيوب بيقترح الفيديوهات بتاعتها. من ضمن الفيديوهات اللي اقترحها اليوتيوب عليا طبعا الفيديو بتاع الاخ حماده، وبيرد فيه على بعض التعليقات من خلال المنتديات اللي بعض الناس حطوها على المنتديات عندهم في قنواتهم. فهو حاب ان هو يوضح الرؤيه للكومنتات ديت، وان هو بيسعى للخير وبيسعى لان هو يلم شمل العيله في عيله آل داوود. دي حاجه كويسه، وطالما سمعنا كلمه لم الشمل في عيلة آل داوود مفروض كلنا نتكاتف حوالين أي شخص يحاول إن هو يلم شمل العيلة، سواء كان مختلف معاه أو متفق معاه. ودي حاجة كويسة، وطبعا كلنا بنحب الخير لعيلة آل داوود، وإن شاء الله ربنا يجمع شملهم على خير. حبك للخير شيء جدا مبدع وشيء جدا جميل، لأن الخير هتقابله بخير تاني، مش شرط يكون فيك انت كشخص، ممكن في اولادك، ممكن في احد اقاربك، ممكن في احد اعز الناس اليك. المهم انك انت هتقابله وهتقابله اكتر واكتر في تحركاتك وافعالك واحوالك الاجتماعيه والاسريه، وهتقدر انك انت تبني اسره سعيده. وده للاخ حماده في الاخر اخيرا توصل اليه. ويمكن احنا لو راجعنا فيديوهاتي هتلاقي ان انا كنت دايما بنادي بحاجه زي كده. كنت دايما بنادي ان الاولاد دول بيتقابلوا ازاي في كتامه، كنت دايما بنادي ان العيله دي ماشيه ازاي في كتامه، كنت دايما بنادي ان هل انتوا لما بتقابلوا الناس في كتامه بتقابلوهم وعارفين ان هم بيكلموكوا، وبعد ما تمشوا بيتكلموا بوجه تاني خالص. خصوصا ان المشاكل اللي معروضه على منصه اليوتيوب اكيد اهل كتامه بيشوفوها، واكيد قالت كتامه في محبين لطرف عن طرف تاني، ومؤيدين لطرف عن طرف تاني. انا مش هذكر اسماء الا اذا اضطريت ان انا اذكر بعض الاسماء، وان شاء الله ربنا يسهل وما اذكرش الاسماء. عباره اتقالت في فيديو حماده الاخير وردتها اكتر من مره، وهو بيقول الفيديو: البيت ده او الشقه ديت انا بنيتها بعرق جبيني، بنيتها بمجهودي الخاص، لا اخت ساعدتني فيها ولا اخ ساعدني فيها ولا اي حد ساعدني فيها. ومفيش حد في البلد لما امشي في البلد يقدر يقول لي اختك جابت لك او اخوك جاب لك او ساعدك في بناء الشقه ديت. معنى ذلك ان في حاجه في مخيلة حمادة وعايز يقولها. يا ترى هل نفس الكلام اللي احنا فهمناه او اللي وصل لبعض الناس، ولا حاجة تانية في مخيلة حمادة؟ المهم هنرجع لنقطة صلح او لم الشمل اللي حمادة بيسعى ليه، ودي حاجة كويسة، ودي حاجة أنا جدا موافق عليها يا حمادة. ويمكن لو رجعت فيديوهاتي هتلاحظ ان انا كنت دايما من خلال الثلاث سنين اللي فاتوا او السنتين من ساعه ما دخلت في مشكله آل داوود، وان انا بنادي بعوده الروح للاسره ديت،
سواء كنت مختلف مع طرف منهم او متفق مع طرف منهم، المهم ان الاسره كلها تجتمع وتلم شملها في كيان واحد اللي هو كيان آل داوود. وده اللي ان شاء الله هنقدر ان احنا نشوفه قريب، ولا هيتأخر شوية؟ اتأخر شوية او هنشوفه قريب. المشكلة عندنا مش في الوقت، المشكلة عندنا ان احنا ننهي المشاكل اللي موجودة في عيلة آل داوود، سواء كان من طرف حمادة او من اي اطراف تانية تقدر تساعد في حل المشكلة دي. لكن يا حمادة، انا اللي لاحظته من خلال الفيديو بتاع حضرتك الاخير، لاحظت انك انت بتحاول تصلح الاطراف الخارجية قبل ما تصلح الاطراف الخارجية. بمعنى انت دلوقتي عندك بيت او اسرة وفيها شرخ، الجدران بتاعها مشروخ. من المفترض ان انا اصلح الجدران بتاعتي الاول، يعني اصلح الشأن الداخلي بتاعي، وبعد كده ابتدي اهتم بواجهة البيت. واجهة البيت هتتطلب منك وقت كبير جدا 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 عشان تقدر ترجع ثقة الجماهير او ثقة المتابعين، سواء كان من متابعين زاهية اللي كنت في يوم من الايام معاهم، وسواء كان متابعين حلمية اللي كنت برضو في يوم من الايام واقفين ضدك، او هم فهموك غلط. الداعم المادي او الداعم المعنوي، الداعم المادي اللي هو بيدعم بالفلوس، اما الداعم المعنوي اللي هو بيشاهد الفيديوهات وبيأيد شخصية اللي هو بيحبها. اوكي، الفرق بينهم كبير جدا، الفرق بينهم كبير جدا. انا هتكلم بالنسبة للدعم المادي اللي دايما بيدعم بالفلوس، بيدعم بالمادة. يا ترى المادة اللي حضرتك بتدعم بيها ديت انت لك حرية التصرف فيها، ده اول حاجة. مش هنقدر نحكر على داعم نقول له انت بتودي فلوسك فين، او بتوديها لمين، او بيستفادوا منها ولا لا، او انت بتدعم للخير ولا للشر، لان دوت كله في نواياه. هو بيدي الفلوس ديت عشان تستمر المشاكل في عيلة آل داوود، ولا بيدي الفلوس ديت عشان يساعد على حل المشاكل في عيلة آل داوود؟ من باب اولى ان هو يصرفهم في قنوات شرعيه او قنوات تستاهل الدعم. وفي امثله كتيره موجوده في جميع انحاء البلاد، حتى في البلد اللي هو بيدعم منها، ومحدش يقول لي لا، ومحدش يقول لي لا. كل واحد فينا عارف النقطه دي كويس جدا جدا جدا. المهم حماده، انا قبل كده نبهتك او قبل كده نصحتك انك انت ما تردش. جه الوقت فعلا انك انت ما تردش على اي تعليق، ما تردش على اي كومنت، ما تردش على اي تصريح اي قناة تانية بتقوله. انت خدت طريق دلوقتي من المفترض انك انت تمشي فيه في خط مستقيم، وانتم بيقولوا عليكم ان كنتوا عفاريت الاسفلت. وانت فاهم كلمة عفاريت الاسفلت يعني ايه؟ يعني تقدر تقرا الكومنت دوت هو غرضه ايه وعايز يوصل لايه، وهل هيوصلني للي هو عايزه ولا لا، وهل انا اقدر ان انا امسك نفسي وما اردش عشان استمر في الطريق بتاعي ولا لا. التفاتك للتعليقات دلوقتي والتفاتك لبعض القنوات اللي بتحاول ان هي تحبط المحاولة لم الشمل بتاعتك، ده هيأثر عليها كتير جدا. هيخليك انك انت مش هتقدر تاخد قرار، مش هتقدر تاخد ازاي تقدر تقنع افراد الاسرة اللي عندك ان هم يكونوا ايد واحدة زي المثل اللي انا قلته في بداية الفيديو. بنصحك ونصيحة لوجه الله، وانت عارف ان انا ازاي عايز ان الاسرة ديت ترجع على الوضع اللي انا ما شفتوش، ترجع على الوضع الطبيعي اللي المفروض ان هم يكونوا مع بعض ايد واحده. عايز اقول لك ربنا يوفقك يا حماده ان شاء الله. وانت طالما نواياك من جواك خير، وطالما نواياك من جواك انك انت بتدور ان ازاي الاولاد بعد كده هيلاقوا بعض، سواء كان في الجامعه او في الشربين او في المنصوره او في اي مكان، او ان هم يبعدوا عن المشاكل اللي احنا بنشوفها دلوقتي. والكلام ده انا قلته كتير، وقلت ازاي الناس دي هتتقابل بعد كده، او ازاي ان انتوا بتمشوا في البلد، ازاي يعني ازاي حاجات كتيره قوي بتحصل في ظل المشاكل اللي موجوده على السوشيال ميديا
واللي الناس كلها عارفاها، واللي اهل كتامة عارفينها عن قرب بقى. ربنا يكلل الخطوات بالنجاح ان شاء الله، ونسمع خبر مفرح قريب. اما النقطة اللي ما عجبتنيش في الفيديو يا حمادة، واتمنى انك انت تستقبلها، لازم تستقبلها يا حمادة بصدر رحب. تكرارك لعبارة ان البيت او الشقة ان انت بنيتها بمجهودك الشخصي ومن عرق جبينك، وانك انت تمشي في البلد من غير ما حد يعايرك، او من غير ما حد يقول لك ان اختك ساعدتك او اخوك ساعدك او والدك ساعدك او والدتك ساعدتك. كل الحاجات ديت يا حماده احنا كنا في غنى عنها في وقت زي دوت. طبعا انت كنت بترد على بعض الناس اللي بيقولوا انك انت غيران لما شقة مصطفى اتوضبت من خلال الدعم. كان ممكن بكياسة، واحنا عارفين ان الانسان المفروض يكون عنده كياسة، خصوصا لما يكون عنده قاعدة جماهيرية زي عيلة آل داوود، ليها محبين وليها اعداء، انك انت تجاوب اجابة دبلوماسية، ومش لازم انك انت تقول عبارة زي كده هتتاخذ بمحمل تاني خالص عند ناس كتيرة ويستغلوها ضدك في فيديوهاتهم او في تعليقاتهم. لان كل اللي هيسمع حاجة زي كده، خصوصا انك انت لمحت اكتر من مرة وكررتها اكتر من مرة وكانت عجباك جدا لدرجة انك انت حطيتها في مقدمة الفيديو، هيفتكر ان الكلام او التلميح دوت على توضيب شقة مصطفى من اخته زاهية، والكلام هيكتر والكلام هيتوسع وكل واحد هيحلله على مزاجه. كان من باب اولى انك انت ترد الرد دوت. ايه المشكلة لما الخير يجي لاخويا وما جاليش؟ اقول لهم كده عشان اريح. انت لما بتتسأل سؤال، السؤال بيبقى ملغم. كل متابع او كل قناة عاوزاه ترد الرد اللي هو في دماغه. انا ليه ادي فرصة لحد ان هو يظن الظن دوت؟ ليه ادي فرصة ان حد يفكر بنفس التفكير دوت؟ ممكن انت تكون تفكيرك تاني خالص. فاحنا بقدر الامكان في خلال الفترة ديت وخلال الفترة اللي احنا بننادي فيها بلم الشمل، وان شاء الله ربنا يسهل، تكون انت عندك رؤية تانية خالص في ردك على التعليقات. اتمنى يكون الفيديو وصل بمعناه الصحيح، واتمنى التعليقات تكون برضو في حدود نطاق الفيديو.